7000 رقبة في الحمام. ليه ليه الناس ضبعت ولا كيفاش؟ وليناش نحلوا في ال live في الحمام يا معلم. ورحمة بابا، هاي هياك على ال live، وينه؟ برسمك ما تحلفش، والله صادق، صدقناك وشفناك في الحمام وشفنا حتى البندوره متاع ولاد حومتك الكل. كي واصل واصل، مبدع ما شاء الله، واصل واصل. الله اكبر على رمضان السنة. عليها الفيديو هذا مازال جديد وفي رمضان. تبارك الله عليك يا خويا، تبارك الله عليك. والله فما ناس كيف هذا تعطيهم تليفون وانترنت والله يضبعوا. ربي على الحمام، شكونو؟ حق النبي محمد تقول كيف تيجي، وينه؟ انت لا الفارس. نصيحتي لولاد حومته، بالله ما عادش تقعدوا بحذاه السيد هذا، راهو ما عادش فيه ثقة، راهو في اي لحظة يحل live وما تعرفش عليها المرة الجاية فين يا خويا وكيفاش وشنو هي الظروف. حكمي راس القمل يخ. برجولية يعطيك الصحة، قداش ما تحشمش، معناتها شديت ولاد حومتك صورتهم وزدت تفضحهم وتقول عليهم مقمل. ليه خويا؟ ذاك راهو ماهوش مقمل، هذاك السخانة طلعت له في راسه ماهوش فاهم est-ce que انت قاعدة تفتلك ولا بالرسمي حل live في الحمام. والله ربي كده قملت، بسم الله لا خويا ورحمة بابا. ما شاء الله عليك يا خويا، ما شاء الله عليك، عيني ما تضرك يا خويا، عندك افكار مش normal. اليوم في الحمام، غدوه الله اعلم الصدمة اللي باش تجيبها لنا. نحب نسالك بالله كيفاش جاتك الفكرة هذه؟ فماش ما تجينا ال inspiration منك.